الموضوع فيش شغلات تحفزكم وتثير الالتهابات. الشغلات اللي بدكم تركزوا عليها اللي هي الأعشاب، البابونج، اليانسون، الميرامية، النعناع، الروزماري، إكليل الجبل، اللافندر، الخزامة. هذه الأعشاب اللي بدكم تركزوا عليها لتقوية وتفتيح الجهاز التنفسي. النعنع إذا بدكم نصيحتي، هذا زيت النعنع بتدهنوه كمان على منطقة الرقبة وبضلكم نازلين على المنطقة الصدرية. ولما تناموا وبدكم تغطوا حالكم في شيء دافئ، يعني التغطية هذه مع بعد دهن زيت الزيتون مع النعنع هذا على تدفوا حالكم. هاي لحالها علاج، يعني تصحوا الصبح ما شاء الله عليكم وبتناموا النوم عميق. احنا بدنا ننام نوم عميق، يعني قلة النوم بسبب الشخير هذه مصيبة، لأنه هذه بتحرمنا من هرمونات كتيرة، هرمونات النمو، بتزيد وجع الرأس، بتزيد عدم التركيز، يعني هي لحالها مشكلة رئيسية. شو كمان؟ البصل، الثوم، هذه ضرورية تاخدوها مع السلطات بعد الساعة 6-7 المساء. يعني بدكم تشموا روائح شوية، بس بنفس الوقت بدكم تخلصوا من مشكلة الشخير. انتوا بدكم تختاروا تاكلوا بصل وثوم وتصير ريحة الغرفة بصل وثوم، ولا تنزعجوا من الشخير هذا ويصير عندكم المضاعفات هذه. هاي انتوا بتقرروا. بس بالعادة البصل والثوم وخصوصا البصل قوي جدا كأكله مع السلطات، او في ناس بيعصروا العصير تاعته وبيحطوا في المنخار، القرنفل كويس. يعني كل هذه الامور بتساعد وبتنشط الجهاز التنفسي. والابتعاد عن السكريات وعن الجفاف. كل ما زادت المياه كل ما خفت الاحتقانات في الجيوب الأنفية وفي الأغطية المخاطية. فيش مياه يعني معناته في تركيز للعاب. تركيز للعاب في عملية إذن التصاق بكل الخلايا هذه، فكل الخلايا والأنابيب بتلتصق مع بعض فبتزيد الانسدادات. المية ضروري جدا. وضعية النوم حكينا لكم عنها، المساج، التمارين، الزيوت، زيت الحب السوداء انه يندهن او ينحط مع السلطات، هذا كويس كتير. السمسم كويس كتير، زيوت السمسم كويس كتير. واذا واحد فيش عنده زيوت سمسم وسمسم، ما هي طحينية، هي سمسم. الطحينية اللي بنحطها على الحمص وبنحطها على الفول وبنحطها على البابا غنوج. فممكن تكثروا من اكل الطحينية هذه مع السلطات، هذا حينشط. بس التبخير